السلام عليكم الشيرات، كراكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كاع غاية او في صحة جيدة. قبل ما نبدا الفيديو تاعنا نصلوا ونسلموا على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كراكم دايرين الشيرات، كراكم دايرين خواتاتي؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير نتوما واللي عزاز عليكم. نحب نرحب دائما بالمشتركين القدم تاعي، نقول لهم مرحبا بكم في قناتي. حباباتي وصحاباتي راكم داعميني بالتعليقات الرائعة تاعكم الشابين اللي طلعوا ال moral. ما تنسوليش هذاك ال j'aime الشباب تاعكم اللي راكم تنسوه لي، واللي فايته منا نقولها اشتركي عند اختك الا عجبتك القناة، باش تكبر العائلة تاعنا ويشوفوا الفيديو نسبه كبيرة من المشاهدين. ربي يحفظكم. اليوم جبت لكم فيديو شباب، خرجه رحت للحمام بارطاجيت معاكم، وخطبه تاع اختي داروا الخطبة عندي في الدار، وحشايه الاقتصادي والبنين البنين ما نحكي لكمش كي بنين. اقعدوا معايا الشيرات. هنايا جيت ندير معاكم الحشاشيرات، درت الشوربة ما بارطاجيتش معاكم الشوربة، درتها بالرقابي خواتاتي. العيشة غلات وكل شيء راه غالي، ورانا غير نتخبطوا ونجروا في هذه الدنيا. والله يعطينا ان شاء الله القوة، وربي يفرج علينا ويطرح لنا البركة في دراهمنا هذوك القلال. درت الشوربة simple واقتصادية وبالخف بالخف، اكسبريس. هذه الشوربة ما غادي لا نطحن لا والو، درتها برقابي الشيرات. شريت كيلو رطل تاع رقابي تاع الدجاج، كاين اللي ما يبغيهمش كاين اللي يعيفهم، حنايا نبنن بيهم، نديرهم في الروز، نقيسهم في الحريره، نقيسهم في الشوربة كيما هكا يبنوني الحياة. شوفوا راني نوري لكم في الرقابي، درت فيها واحد 4 تاع رقبات ولا 3 تاع رقبات، ودرت الحشيش والبصل والطماطس تاع الحبة وزروديه، وصفيت كيما هكا. قلت لكم هذه اكسبريس بالخف توجد، شفتوا رقابي بالخف يطيبوا. وفورت الخضرة بتيدي، البطاطا والزروديه بتيدي تاني باغي نديرها لهم سلاطه، نرافق بهم حشايه يبغوها ولادي، ديك السلاطه يبغوها يموتوا عليها. صفيت كيما راكم تشوفوا كيما هكا، صفيتها هذه بالخف توجد. شفتوا الرقبة بالخف طيب، على بها ما درت لا في الكيكوطه لا والو. وفورت الخضرة تاعي تاني فوق المرقه تاع الشوربة، تجي فيها واحد البنه تاع الشوربة هذيك الاخرى، تجي فيها ريحه القزبر وريحه القرفه تاع العود. انا ندير فيها القرفه تاع العود، شي تجيب القرفه تاع العود. الشيرات تقولوا لي كاش تحضيرات، انايا دوك نحط لكم الفيديو لي مور هذا، نحط لكم التحضيرات تاع الخطبة الشيرات تاع الدخول المدرسي. راني موجداتها بصح خواتاتي اللي حضروا معايا في الحفلات في les lives اللي نديرهم شافوا باللي كانت عندي الخطبة تاع اختي، ولاو يقولوا لي غير بارطاجي معنا الفيديو، بارطاجي معنا الفيديو. راني طولت عليهم، راه في واحد 20 يوم هذه الخطبة. هذا وين لجمت الشيرات المسؤولية والتربية والصغار، والله العظيم ما رانا نريحو، رانا مقطعين عمارنا. درت هذاك ماجيكو يجي فيها شباب، ودرت هذاك القرن تاع الجواحر، حنا نقولوا الجواحر جهة الغرب، وكان اللي يقولوا لها الحرور تاني، يجي فيها واحد البنه شابه. غادي نقطع هاد القزبر تاني، نديره كاع، نقطعه كاع رقيق ونديره تما كينا، ولا كاين اللي يقول له الدبشه، باش تجيني بنينه الشوربة تاعي. ونقيس الشوربة ونخليها تطبخ. وهذيك البطاطا كي فارت لي، شوفوا كي راني نوري لكم هنا كي جات ملدمه وجات شابه وبنينه بنينه والله العظيم. السر في اليدين، السر في اليدين والبنه في اليدين الشيرات. كما قلت لكم غير بصوالح اقتصاديين، ونديروا حشا شباب لوليداتنا، نفرحوا به وليداتنا، ونخلقوا السعادة والحنانه في الدار. هاد البطاطا بتيدي مع الزروديه كي فورتها، تفوروها خير من تغلوها، تخلوا لها القيمة الغذائية تاعها، وتاني ما تجيش هكا مبجبجه بالماء وكاع، تجي ناشفة خير كي تفوروها. هذا كنت نوري لكم في هذا المنتج سموه لبني، ما على باليش كاين اللي يقول له موكسي، كاين اللي يقول له لبني. بنين بنين الشيرات بنين، بغيتو تاع الثوم، بغيتو بالحشيش، بغيتو بالزعتر، بغيت اشباب بزاف. انا كنت ندير لهم بالمايونيز، بصح زعما بغيته صحي اليوم، هذا صحي، ايفيتيت المايونيز، ما غادي ندير لا vinaigrette لا زيت لا خل لا والو، غير هذا الفرماج يلايم لي كاع ديك الخضرة تاعي تولي متماسكة، وفيه واحد البنه يدير للقوطي واحد يدير ساميل. قولي له لبني عند مول الحانوت، قولي له لبني يديره في الفريجيدان مع لي كاع، قولي له لبني، تلقيه كيما هكا مربع الشكل كيما هكا كي petit suisse هذاك، يلايم لك كاع الخضرة وتجي واحد السلاطه. انا الدبزه عليها بسلامتهم، درت لهم الشوربة ودرت هاد السلاطه. قلت لكم الجود بالموجود، واحد يتفنن ويخمم. انا ما كان عندي والو في الفريجيدان، كان عندي غير ديك الحشيش وبطاطا وزروديه، عييت نخمم شنو ندير عشاء. من بعد درت لهم هاد الشوربة الشابة، اخترعت هاد الشوربة، الفكرة جاوني افكار، انا غير نخمم خواتاتي. انا غير نخمو ولا يجيب الخير ولا يكون معنا ولا يرزقنا ان شاء الله من بابه الواسع. درت هذه السلطة ودرت الشوربة كيما هكا، حطيت فوقها النعناع اليابس. حنا نديرو فوقها النعناع اليابس الشيرات، تجي بنينه. شهيتكم في الجنة. كان هذا هو حشايه. بديت لكم الفيديو بالمقلوب معليش. هنا راني رايحة الحمام، راهي رازوني راها تجري ملهيها، انا وبنتي وليداتي ديتهم للحمام. صاي كنا ندوشو غير في الدار هاد الصيف complet، راني محمى غير زوج خطرات، غير هذه المرة الثانية في صيف complet ندوشو في الدار ونكيسو كاع، بصح ماشي كيما تروحي للحمام. ها منا تاني راني في الرجعة، راني نصور معاكم رازان وعمر في الرجعة. راني راجعه للدار. قلت لكم هنايا اليوم تاع الخطبة تاع اختي، جاو داروا الخطبة عندي في الدار. ماشي خطبه كبيرة وكاع، غير جات الام وبنتها يشوفوا اختي. خطبه تقليدية. هنايا اختي راهي دير في السفه، اختي الكبيرة راها دير في السفه. قلت لها انا نقيت الصباح، نقيت خاطش ما كانش على بالنا بكري، غير هذا النهار بالسبت سما الجمعة مع المغرب قالوا لي راهم جايين خطابه غادي نجيبوهم عندك في الدار. سما شفتي كي تجي خطاب لا بغا دارك تكون مقيه وكاع، بصح تقولي فرشت الصالون جديد كنت رافداته، وفرشت ال tapis جديد كنت رافداته. ما صورتش معاكم الشيرات، كنت غير نجري داك النهار وبدلت les ors. وراكم عارفين انايا الكوزينة تاعي جاية محلولة كيما في وسط الصالون، سما كاينه يشوفوا كاع كي تكوني في الكوزينة وكي تكوني طيبي. كاش نهار ندير لكم جولة في منزلي، يشوفوا كاع كي تكوني طيبي، على بها اللي تكوني دايرة كلشي مستفاته وكلشي راكي عارفه البراويه وما نعرفوهمش كاع. درنا هذا الطبعة من السفه، شهيتكم في الجنة. درنا هكا كال pyramide بالمكسرات وال pistache وكاوكاو وحلوه الترك والحسل. هذا الحسل درنا فوقها هذا الورد مع اللوز. هذا ياكلوه نديروه في الافراح في الخطبات وفي الفاتحات وكاع، نديروه. ديري الحسل وترفدي ديري شوية حسل في الطعام تاعك وترفدي الطعام تاعك تاكليه، يجي شباب. درناه بالدلاع واللبن. وهاد الخطبة الشيرات خواتاتي، هذه خطبه تقليدية ما يتعرفهاش الشير. نسيبتنا هذه عزوجة اختي، هذه اختي كبيرة لا يدير في الطعام، عزوجتها صاحبه عزوجتها قالت لها زعما كاين هادو ناس ملاح راني دايه من عندهم وناس ملاح، نشكر في روحنا، انا نشكر في روحنا اختي، ناس ملاح ومحترمين وكاع، زعما كاين راني دايه كنا، وزعما اني لا بغيتي تدي انتي تاني. قالت لها خاصني كنا لولدي، على بها قالت جابتها عندنا كي حنايا ناس ملاح. كي حنا ناس ملاح، ما راهي دايه من عندنا وراها شايفه السلعة كي دايرة. هنا المسمن تاني قالت لي نقطعه كيما هكا على 4 ونديرها باش يجي ساهل في الماكلة. درت له الحسن من الفوق. دروك كي رفدنا السفه بالدلاع واللبن وصوالح، حطينا هذا الكاطو كاع مشري الشيرات، كاع مشري حاجة ما درناهاش. شرينا المقرود والحسن حاجة معسله، وشرينا هذوك les tartes، هذوك كالقنيدلات كيما les tartelettes معمرين هذوك بالمكسرات، وهذيك تاع شكلاط. كاطو شباب هذاك الابيض بال noix de coco تاني شباب، هذاك كي بنيون جاي كي بنيون بصح بال noix de coco شباب. هذه هي الحطه تاع القهوة الشيرات، عقوبه الكاع اللي راها في قلبها الزواج ان شاء الله ربي يوفقها، واللي باغية الدريه ان شاء الله ربي يرزقها، واللي في قلبها اي حاجة ان شاء الله ربي يكملها لها. هذه la tarte اللي جابوها في يديهم كما قلت لك، جاو غير يشوفوا غير نسا اخته هما جاو يشوفوا. وهي la tarte دروك هما كي راحوا ما قلت لكم كيما راحوا الخطابة حطيت لهم la tarte بال jus على نسيبتنا وصاحبتها كانت جايبتها معنا ودارنا. وتبقوا على خير شيرات في فيديو.